السلام عليكم ومرحبا بكم في الجزء الجديد من البروجي ديالنا اللي هو قلنا بلوغ بي اش بي و ماي اس كيو ال. فغادي نزيدو قلنا باش ناجوتاو يعني لي كومونتير ديالنا. فغادي نمشيو للفيشي ديالنا اللي هو فيو بوست، تما فين غادي نزيد الفورم اللي غادي تمكنني من انني ناجوتي لي كومونتير ديالي في لا طابل اللي ديجا راه عندنا اللي هي طابل كومونت ولا كومونتير اللي بغيتي تسميها. فديجا راه فيها دي كومونتير. فغادي نجي الفيشي اللي هو غادي نحيد هاد لي فيشي هادو حيت دابا صافي هادو مغاديش نحتاجهم. فغادي نمشي للفيشي اللي هو فيو بوست داخل هاد الفيشي هذا فين غادي نزيد لي كومونتير. فعندي هنا ديرني ارتيكل كاتيجوري، فغادي نجي تحت هاد الاند اف هادي وغادي نزيد واحد الاش ار هادي. فغنزيد الاش ار، حنا درنا اش ار ومبغاش يعطينا اش ار. من بعد غادي نزيد واحد ديف غادي نعطيها ايد دي ريزالتس حيت حنا هنا غادي نخدمو باجاكس. غادي نعطيها واحد الايد اللي هو ريزالتس اللي فيها غادي يتافيشاو الريزلتا ديال لي كومونتير. فلي كومونتير اللي غادي نزيدو غادي يتافيشاو فيها. وغنزيد واحد الفورم، هاد الفورم هادي غادي نعطيها في الميثود ديالها بوست. في الاكسيون ما غنعطيها والو، غنعطيها اي دي اللي هو اد كوماندز حيت غادي نخدمو هنايا باجاكس فغادي نحتاجو الاي دي يكون عند الفورم. فغنجي غنزيد واحد ديف بوان فورم تيري جروب. فورم تيري جروب غادي يكون فيها عندي السمية ديال اليوتيليزاتور والايميل ديالو والكومونتير اللي زاد. فغادي نضربها في 3 ندير في الداخل ديالها غادي تكون واحد الانبوت اللي فيها فورم كنترول اللي فيها كلاس فورم كنترول. فغادي نجي دابا غادي نجي لهنايا بالنسبة لهاد الانبوت هادي الاولى فغادي نعطيها نيم اللي هو نيم، وغنعطيها حتى الاي دي فحيت غادي نخدمو هنا بالاي دي فغنعطيها الاي دي نيم بليس هولدر غيكون هو النوم عند برينوم. فحنا حيت غادي يكون عندنا يعني اليوتيليزاتور مكونيكتي حيت الفورم غادي تبان فقط فاش غادي يكون اليوتيليزاتور مكونيكتي. فحنايا غادي قلنا غادي تكون عندنا يعني فقط باش غادي يكون اليوتيليزاتور مكونيكتي فغادي نزيدو لها الفاليو. فلا فالور ديالها غادي تكون هي الفالور اللي غادي نريكوبيروها من كسميتو من ستاسيون. حنا اليوتيليزاتور قلنا ديجا مكونيكتي فغادي نريكوبيريو لا فالور من ستاسيون. فانا بغيت غير نهز فين عندي داك فما عرفتش فين مشات داك فاليو. فاليو كاينه حتى في اللوجين فما عرفتش علاش ما كايناش فاليو. شفت حتى فاليو هنايا ها هي فاليو. غادي نهز هاد فاليو وغادي نهز هادي نهز الفتحة والسدة ديال بي اش بي. فغادي نجي لهنايا وغنزيد فاليو وغادي نعطيها السيت في السيت سيسيون. فغنتستي على السيسيون الا كانت عندي اللي هي نيم. فغادي نافيشي نيم غنافيشي النيم. نحيد هادشي مغاديش نحتاجو نخلي غير وحدة. فنفس الشي بالنسبة للايميل، نفس الشي بالنسبة للايميل. غادي نجي نكحز واحد شوية لهنا وغادي نجي لهنا ندير هادي هكذا.
نعاودو هادي واحد شوية لهنا، نزيدو هاد الفاليو، وهنايا غادي نديرو ايميل، وهنايا ايميل، هنايا بلاصة هاد النون البرينون غادي نديرو ايميل. فصافي هادشي اللي كاين. مازال حقا نسيت، مازال الفوق input التالية، مازال حتى البوطون. فعندي نعم اسيدي هنايا بلاصة ما غنديرش input غنديرو text area. text area هي اللي غادي تكون فيها الاخر الكومونتير، وغادي يكونو فيها يعني مكاين لا تيب لا والو. غادي نعطيها كولز يعني لي كولون يكون فيها 30، غنعطيها الروز ويعني ولي ليني غادي يكونو فيها 5. وهنايا غادي نقدر نعطيها البليس هولدر، بليس هولدر اللي غادي يكون هو يعني مثلا كومونتير ولا اجوتي فوتر كومونتير ولا شي حاجه. مازال عندي واحد ديف اللي فيها فورم جروب. داخل هاد الفورم جروب هادي غادي يكون عندي البوطون اللي غادي نعطيه بتا ان ريزت بتا ان برايمري بتا ان برايمري. غادي نجي لهنا ونعطيها في التيب سابميت. هنايا غنعطي فاليدي ولا اجوتي ولا اللي بغيتي. دابا غادي نجي ندير اكتواليزي هنايا. فالفورم هي هادي. فانت كيف كتشوف عندي هنا الصم هادي السمية، وعندي الايميل اللي ريكوبيريناهم من كيسميتو من السيسيون، وهنا عندي الكومونتير. فغنشوف هاد الكلاس هادي فين هي هادي. فانا راني غلط، فهادي حيدها مازال زايدة. نشوف فين وصلنا. فبقى لي نزيد هنايا صافي الفورم هي هادي. مازال لي نزيد غير واحد الانبوت. هاد الانبوت غادي يكون هيدن، مغاديش يكون كيبان. هاد الانبوت هيدن هو اللي غادي يكون فيه. فغادي حيت ضروري ما خصني نزيد الارتيكل، فخصني نزيد معاه باش نزيد الكومونتير خصني نزيد معاه الاي دي ديال الارتيكل. فغادي نجي لهنا غندير هيدن وغادي نعطيه اي دي، غادي نسميه بوست اي دي ولا ارتيكل اي دي. فانا راني غلط حتى في لي كومونتير. فهنا في لي كومونتير راني غلط، بلاصه ما ندير بوست اي دي فدرت باش ندير ارتيكل اي دي درت بوست اي دي. هذا خطا من عندي. حتى راه صيفط لي واحد السيد واحد الايميل اولا خلا واحد الكومونتير وعاد شفت انا بان فعلا عندي هنا غلط. فهذا ممكن انك تسمي له الشون بوست ارتيكل اي دي، وهو خدام في جميع الاحوال، راه خدام سواء بوست اي دي. غير باش كتخلي يعني داكشي كيبقى باين، لا رولاسيون كتبقى باينه. حيت الا سمع شي واحد بوست اي دي غادي يحسب له لا طابل اللي هي بوست، وهي يعني ماشي لا طابل بوست. فقلنا الاي دي ديال لو بوست اللي غادي نريكوبيريوه اللي هو هاد الاي دي هذا اللي كيجينا هنايا في اليو ار ال. فالا جيتي شفتي هنا هو هاد الاي دي هذا. فهداك الاي دي هو اللي غادي نعطيه لداك لو شون. داك لو شون فاش غنزيد الارتيكل غادي فاش نزيد الكومونتير غيصيفط الارتيكل لا باز دو دوني. فما عرفتش تلفت انا كاع هادشي. عندي هنايا فين هو داك الهيدن، فين هو هاد الهيدن. فهو هذا غنقولو ايكو اي دي. هادشي اللي كاين. فغنتوقف هنا ونشوفو في الجزء القادم.